والله يفتحها ما تخفف ما عليها ولا خلاف باذن الله. الله يحميها من خوف. والله سحب على البقره. الوحده قدام حقت عندكم ديران. ايوه زاد زاد من الهافر. والله يفتحها ما تخفف ما عليها ولا خلاف باذن الله. الله يحميها من خوف. والله سحب على البقره. الوحده قدام حقت عندكم ديران. ايوه زاد من الهافر. ما عليها ولا خلاف باذن الله. الله يحميها من خوف. والله سحب على البقره. الوحده ما تخفف ما عليها ولا خلاف. زاد الله يحميها من خوف. والله سحب على البقره. الوحده قدام حقت عندكم ديران. ايوه زاد